مين هذا المنيح بالحياة؟ مية السما كلها ما بقى تنظفني معلم. سموني ميماتي وأنا كنت وفي لاسمي. أنا موتت أمي وهي عم تولدني، ولدت مع الموت. سأل أبي ليش سمى ابنه هيك؟ لأني خلقت للموت. كل عمري وأنا والموت أخوة. بدك يعني يصير إنسان منيح؟ ما بقى في وقت. ميماتي لسه ما فات الأوان ميماتي. كلياتنا رح نموت بالنهاية ميماتي، بس مو لحالنا. شد حيلك ولم الشباب كلهم. أنا وأنت طريقنا واحد. بدي إياك توثق فيني. المافيا بدها تنتهي على إيدينا.